مرحبا. إذن في هذا الفيديو سننطلق مع المكون ديال الأورثوغراف الأسبوع الخامس من الوحدة الرابعة مع الفقرة ديال جو ميفالو. ليكزارسيس 1 عندنا جيكري اون لتر لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. إذن هذا التمرين خاص بلي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. الدرس الأول اللي شفناه في الأورثوغراف في هذه الوحدة الرابعة. إذن كيف نكتب الأرقام باللغة الفرنسية. On la première phrase, dans cette région, il y a 80 pharmacies. Donc 80, كيفاش غادي نكتبوها؟ Donc 80 العدد 80. Donc كنكتبوه 80 avec S. علاش؟ حيت 20 هنا مسبوقة ب 4. قلنا ملي كتكون 20 au pluriel كنديرو ليها S، ولكن بشرط انها ما تكونش متبوعة بشي عدد اخر. مثلا 82 ما غاديش نكتبوها باس حيت كتكون متبوعه ب2. باش تاخد اس خص تكون مجموع، يعني يكون عدد قبل منها بحال 4، ولكن ما تكونش متبوعه بشي عدد اخر. مزيان. لا فراز 2 cette femme a 110 ans et elle est en bonne santé. يعني هذه المرأة عندها 110 سنوات ولكن مع ذلك هي في صحة جيدة. هنا 100 واش نكتبوها باس ولا بلا اس؟ دونك هنا 100 نكتبوها بلا اس حيت singulier. سي cette maladie a causé la mort de 200 personnes. هذا المرض تسبب في موت 200 شخص. دونك 200 غادي نكتبو 100 باس حيت راها بلوريال مسبوقة ب2. نفس الشيء هنا 100 لو كانت متبوعة بشي عدد آخر، مثلا 205 واخا راه بلوريال ولكن ما غاديش تاخد اس حيت راها متبوعة بعدد آخر. D. Il y a 22 dispensaires dans cette ville. Il y a 22 dispensaires dans cette ville. Donc 20 ici غادي نكتبوها 100 s حيت راها singulier. L'exercice numéro 2, je complète chaque phrase par les homonymes qui conviennent. هذا التمرين هذا خاص بلي زومونيم، ولي زومونيم قلنا هناك هي كلمات تنطق بنفس الطريقة، يعني كتنطقوا بحال بحال ولكن في المعنى والكتابة هما مختلفين. دونك عندنا لا فراز A. Ali يعني علي est hospitalisé car il a mal à la gorge et au ventre. يعني علي تم أخذه إلى المستشفى أو تم علاجه لأنه مريض في الحنجرة وفي البطن، أو لا تؤلمه حنجرته وبطنه. دونك هنا عندنا إي الأولى سي لو فيرب إتر و إي الثانية سي لا بريبوزيسيون. B. Malika et son ami sont allés chez le médecin. Donc هنا son الأولى سي لو برونون possessif son كتكتب SON. Et la deuxième sans c'est le verbe être. Donc يعني أن مالكة وصديقتها ذهبنا إلى الطبيب. C. On frappe à la porte, ce sont mes amis. Ils ont un gros chien. يطرق الباب، إنهم أصدقائي لديهم كلب ضخم. Donc هنا on frappe à la porte. Donc on الأولى c'est le pronom on كتكتب on. En Tania, c'est le verbe avoir avec la troisième personne du singulier. Donc, ils ont un gros chien. D. Où veux-tu aller? Au cirque ou au théâtre? يعني أين تريد أن تذهب؟ إلى السيرك أم إلى المسرح؟ Donc هنا ou الأولى c'est l'expression qu'on utilise pour demander le lieu اللي كتكتب avec l'accent. Alors que la deuxième ou c'est le ou du choix كنستعملوها الاختيار. La phrase E. Ce microbe se propage facilement. Donc هنا ce الأولى c'est le déterminant démonstratif ce كتكتب CE. et la deuxième ce الكلمة الثانية c'est le pronom ce qu'on utilise avec les verbes pronominaux كتكتب SE.
على حقاش هنا عندنا بروباج سي لو فيرب سو بروباجي، انتشر، يعني أن هذا المرض أو هذا الميكروب ينتشر بسهولة. ندوزو الجزء الثاني من هذه الحصة اللي جو كونسوليد ميزاكي، أعزز مكتسباتي. Je classe dans le tableau suivant les nombres écrits dans l'activité 1 rubrique je m'évalue. إذا غادي نرجعو للتمرين الأول اللي شفنا فيه كتابة الأرقام، وغادي نصنفو هاد لي شيفر في لو طابلو سويفون. دونك عندنا 100 avec S، 100 sans S، 20 avec S et 20 sans S. غادي نرجعو للتمرين نشوفو فين هي العبارة اللي فيها 100 اللي كتكتب بإس يعني راه بلوغيال، و 100 اللي ما راهاش في بلوغيال، 100 اللي كتكتب بلا اس. نفس الشيء مع 20 avec S et 20 sans S. دونك إلا رجعنا للتمرين غادي نلقاو بأن 100 avec S اللي عندنا هي 200 200. دونك 200 كتبناها avec S. alors que sans S c'est 110. الجملة الثانية قلنا 110 110 كتكتب بلا S حيت راها في البلوغيال في السنغولير باردون. 20 avec S c'est 80 et 20 sans S c'est 22. أعيد وأكرر بأن في الفرنسية الأرقام اللي كيطراو عليهم التغيير هم فقط 1 و 20 و 100. إذن هادو اللي ممكن يوقع فيهم تغيير، أما الأعداد الأخرى فهي لا تتغير. إذن 1 ممكن تولي 1 و 100 ممكن تكون 100 avec S ولا 100 S على حسب الموقع ديالها في لافخاز. كذلك 20 ممكن تاخد S وممكن ما تاخدهاش. Le deuxième exercice, je complète le tableau pour avoir des homonymes. Donc عطونا كلمات، عندنا A، on، si، i، sans، ce. قالك عطينا لي زومونيم ديال هاد لي مو هادو. دونك عندنا A c'est le verbe avoir، كنلقاو لومونيم ديالو هو لا بريبوزيسيون A اللي كنستعملوها لا ديريكسيون او بيان لو ليو. A غالبا كنستعملوها ملي كنبغيو يعني نشيرو لشي بلاصة ولا شي مكان. ثم عندنا لو برونون on، كنلقاو اللومونيم ديالها سي لو فيرب avoir avec la troisième personne du pluriel اللي هي ils ont. Si c'est un déterminant démonstratif، donc ممكن نلقاو اللومونيم ديالها هي si اللي هي déterminant possessif. ممكن نلقاو كذلك سي اللي كتكتب سي او اس تي اللي كنسميو لها ريبريزونطاتيف، يعني كنستعملوها للتعريف بشي حاجه. اولا ممكن نلقاو سي ديال لا كونديسيون، سي الشرطيه. بوي عندنا لا بريبوزيسيون اي، كنلقاو لومونيم ديالها سي لو فيرب être avec la troisième personne du singulier elle ou elle. دونك كنقولوا في لو بريزون il est ou bien elle est. Puis عندنا sans le verbe être avec la troisième personne du pluriel. ممكن نلقاو لومونيم ديالها هو لو ديتيرمينون بوسيسيف singulier sans كتكتب اس او ان. Puis عندنا ce le déterminant démonstratif singulier singulier masculin، كنلقاو لومونيم ديالها هو لو pronom ce اللي كنستعملوه مع لي فيرب pronominaux بحال se laver se lever se coucher etc. إذن كان هذا كل ما شفناه في المكون ديال الأورتوغراف أثناء هذه الوحدة الرابعة. يعني دروس بسيطة سهلة، ماشي شي حاجة، خاص فقط التركيز والانتباه مع الأستاذ أثناء الشرح. إذن وصلنا للنهاية، أشكركم على حسن المتابعة، وإلى موعد آخر إن شاء الله.